السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة لعمل مفرش سرير أو مفرش للسفرة، سهل وبسيط لكن جميل جدا ومميز في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هو ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نشتغل مع بعض بخيط صوف فوق المتوسط مع إبرة رقم 4 ملم. طبعا احنا قلنا قبل كده أكتر من مرة، لو هنشتغل لمفارش سرير تقدري تشتغلي بالخيوط القطن أو بالخيوط الصوف، أما مفارش السفرة فانت بتشتغلي بالخيوط القطن أو بالخيوط الحرير أو بخيط السلسلة أو بخيوط المكرمية الفرنساوي اللي هي بتكون رفيعة. يعني تقدري تشتغلي بمجموعة كبيرة من الألوان، وكمان ما ننساش خيط المنجد وكمان خيط غزل الصياد اللي هو بيكون الخيط النايل. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية على 2 من الأصابع، بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للأمام، أجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الإكس، ومن نفس المكان اللي أنا فيه برجع تاني للخلف ألف إيدي الناحية التانية. اتكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وأسحب الحلقة التانية من تحتها، هلف إيدي زي ما احنا شايفين بالشكل ده واسحب واحدة واحدة الخيط من على ايديا. اتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان ابتدي اشتغل. في البداية علشان ابتدي اشتغل داخل الدائرة السحرية انا لازم اقفل الدائرة السحرية. بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط وبخرج منها كده بسلسلة، هرتفع عليها كمان سلسلة، وهعتبرهم بس ايه على مدى ارتفاعي للوحدة بتاعتي كلها المربعة. دايما بدايتي هتكون سلسلتين، وهيكونوا مجرد سنادة تسند لي الغرزة، بس ان انا اقدر اشتغل في ارتفاع الغرزة اللي انا هشتغلها، وهي غرزة العمود بلفة، ومش ارتفاع غرزة العمود، لان ارتفاع غرزة العمود بيكون 3 سلاسل، ده مجرد سلاسل ارتفاع بسيطة تكون سنادة للغرزة اللي انا هشتغلها في البداية. داخل الفراغ بتاعي ببتدي اكون 4 مجموعات، كل مجموعة مكونة من 4 عمود، وبعد كل مجموعة ومجموعة بشتغل 3 سلاسل مسافة. علشان اشتغل اول عمود عندي بيكون في المجموعة، ازاي نشوف بقى نشتغل العمود. بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة، بقى معايا حلقتين، هدخل داخل الفراغ داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منه. يبقى كده عندي عمود، وزي ما قلنا مع بعض سلاسل ارتفاع لا تمثل شيء. 2 3 بيكون عندك حلقة بلف لفة واحدة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هسحب الخيط واخرج من حلقتين. يبقى عندي كده 1 2 3 4. دي اول مجموعة من الاربعة، باخد بعدها 3 سلسلة، 1 2 3، وارجع اكرر تاني 3 مجموعات، كل مجموعة فيها 4 عمود بلفة، وما بين كل مجموعة ومجموعة 3 سلسلة مسافة. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بقى معايا 1 2 3 4 مجموعات، ما بين كل مجموعة في 3 سلاسل مسافة. بعد ما خلصت شغلي خلاص، خيط البداية اللي هو الصغير اللي تحت ده هبتدي اشده، هقفل منتصف او سنتر الدائرة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي اروح لاول عمود اشتغلته سلسلتين ماليش علاقة بيهم، اول عمود اشتغلته بدخل فوق حرف الفي وباخد معايا كمان خيط البداية بالشكل ده اسحبه معايا. طيب لو حابين نبتدي من نفس المكان هنبتدي، مفيش مشكلة، بس انا حابة ابتدي من عند الزاوية. همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للزاوية، ومن عند الزاوية هبتدي ارتفاع سلسلتين. هشتغل داخل الزاوية ايه يا بنات؟ هشتغل 2 عمود 5 سلسلة، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ اللي فوق ال3 سلاسل، ودايما لما بوصل للزوايا هشتغل بنفس الطريقة كده. 1 2 1 2 3 4 5، ارجع تاني 1 2. طيب مكان الأعمدة الأربعة هشتغل عليهم زيهم بالظبط، فوق كل عمود بلفة بشتغل عمود بلفة، 1 1 2. وطبعا لما باجي اشتغل فوق العمود بشتغل فين؟ في الفراغ اللي هو بيكون فوق العمود. عندي بيكون حرفين، اللي هي طبعا حلقة أمامية وحلقة خلفية، حرف الفي كله على الإبرة، ومعايا خيط البداية اخفيه معايا وانا بشتغل.
3 4 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب بعد ما خلصت الأربعة وصلت تاني للثلاث سلاسل، بشتغل 2 عمود 5 سلسلة 2 عمود بلف. نفس الطريقة هي بكررها لغاية ما بوصل لنهاية السطر. عمود 2 5 سلسلة 1 2 3 4 5. كمان مرة في نفس الفراغ عمود 2. ارجع اشتغل على كل عمود يقابلني، عمود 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 عمود، الاربع اعمده فوقيهم 4 اعمده زي الجهه دي بالظبط، وفي الزاويه 2 عمود 5 سلسله 2 عمود بلف، وبكرر لغايه ما بوصل لنهايه السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهايه السطر زي ما احنا شايفين بقفل فوق اول غرزه اشتغلتها بغرزه منزلقه، وبرضك انا محتاجه ان انا اشتغل داخل الزاويه، فهمشي بمنزلقه لغايه ما اوصل للزاويه كده. 1 2. نفس اللي عملته السطر اللي فات هعمله السطر دوت والسطر كمان اللي جاي، يعني السطر 3 و4 بيكون هو تكرار السطر رقم 2. برتفع سلسلتين داخل الزاوية اللي فيها 5 سلاسل، بشتغل 2 عمود 5 سلسلة 2 عمود بلفة. 1 2 1 2 3 4 5، وكمان في نفس الفراغ 2 عمود بلفة. 1 2. هنا تحت طبعا كان عندي في البداية 1 2 3 4، لما اخدت من الزاوية دي عمودين والزاوية دي عمودين زادوا الأربعة، 4 كمان، بقى عندي كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. والسطر اللي احنا فيه دوت هناخد 2 من الزاوية دي و2 من الزاوية دي، ال8 هيزيدوا كمان 4، هيكون معايا 12 غرزة عمود بلفة. يعني بشتغل فوق كل عمود بعد كده بقى عمود كده. 1 اللي هو بالنسبة لي لما اجي اعد العدد 1 2 ده رقم 3. 2 3 4 5 6 7 8. وداخل الزاوية بشتغل عمودين 5 سلسلة عمودين. 1 2 1 2 3 4 5. كمان داخل نفس الفراغ 2 عمود بلفة. 1 2. لما اجي اعد المجموعة بتاعتي اصبحت كام دلوقتي يا بنات؟ هناخد عمودين من الزاوية وعمودين من الزاوية بيكملوا لي المجموعة هي يبقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. السطر اللي جاي هنكرر نفس الطريقة، لكن طبعا مع تزايد عدد الغرز، ان انا ال 12 دول هيكون معاهم 2 عمود بلفة من هنا و2 عمود بلفة من هنا، هيكون معايا 16 غرزة عمود بلفة. هكمل السطر ده بنفس الطريقة والسطر اللي بعده كمان بنفس الطريقة، بس مع تزايد عدد الأعمدة أكيد طبعا، وارجع لكم نكمل مع بعض. دلوقتي هنكمل السطر. انا بمشي فوق كل عمود داخل الزاوية بشتغل 2 عمود 5 سلسلة 2 عمود بلفة، وهكذا حتى نهاية السطر. رجعت لكم تاني وكده خلاص اشتغلنا السطر رقم 3 وكمان رقم 4 اشتغلته مع نفسي زي ما قلنا مع بعض. هبتدي اقفل فوق اول غرزة اشتغلتها، ماليش علاقة بالسلاسل خالص يا بنات، اللي هي ارتفاع، بغرزة منزلق. همشي بمنزلقة كمان لغاية الزاوية، وده افضل عشان خاطر احنا في المرحلة اللي جاية هنبتدي نعمل فراغات وسلاسل. سلسلتين المرة دي مش هشتغل بقى عمودين 5 سلاسل عمودين، لا هيكون في اختلاف شوية. هشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ كده. 1 2 3 1 2 3. كمان في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. 1 2 3. طيب المرحلة اللي جاية هنشتغل على الأعمدة؟ لا مش هشتغل على الأعمدة على طول مباشر، هشتغل بعد الزاوية 5 سلسلة. 1 2 3 4 5، وهلف الخيط على الإبرة من تحت في الأعمدة دي، هسيب 1 2 وابتدي اشتغل في رقم 3. بسيب أول عمودين وآخر عمودين مش بشتغل عليهم، لكن
عشان نسيب تحت عمودين وتحت عمودين هنا باخد فوقيهم 5 سلسلة مسافة. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. طبعا احنا كان معانا 16، هسيبنا 2 هنا اهو بعد الزاوية، وهنا هنسيب كمان 2 بس هاخد فوقيهم 5 سلسلة مسافة. 1 2 3 4 5. هلف الخيط، طبعا هنسيب العمودين وداخل الزاوية برجع تاني اشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. 1 2 3 1 2 3 وارجع تاني اكرر 3 عمود بلفة. 1 2 3. كمان مرة برجع تاني زي ما احنا شايفين كده، اكرر 5 سلسلة واشتغل 12 عمود، بسيب طبعا عمودين تحت ال5 سلسلة واشتغل 12 عمود وارجع اخد 5 سلسلة واسيب عمودين من تحت واروح اشتغل داخل الزاوية 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلف، واكرر في الاتجاه ده والاتجاه ده والاتجاه ده بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بيكون ده شكل المربع بتاعنا. نبتدي نروح نسيب طبعا العمودين تحت ال5 سلاسل واروح لاول عمود من الثلاثة سلسلتين ملناش علاقة بيهم تمام. بروح في اول عمود تحت حرف الفي عند الضلعين، فرونت لوب والباك لوب عندي هنا على الابرة، حلقة امامية وحلقة خلفية. هقفل بغرزة منزلقة، وكالمعتاد انا مش هشتغل زي ما احنا شايفين اهو، مش هشتغل فوق الاعمدة خالص، بمشي بمنزلقة لغاية الزاوية. داخل الزاوية تاني بكرر سلسلتين 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. 1 2 3 1 2 3 سلسلة وبرجع تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. 1 2 3. طيب المسافة هنا طبعا ال3 أعمدة اللي في الزاوية بقية الزاوية اللي تحت مش هشتغل فيها. المسافة من المكان اللي أنا واقفة عنده لغاية ما أوصل للسلاسل ال5 دول كده 1 2 3 4 5 هاخد 5 سلسلة مسافة. 1 2 3 4 5. هنروح فين بقى؟ بسيب ال3 عمود بقية الزاوية كلها أنا الأعمدة بتاعتها مش بشتغل فيها، بسيب 1 2 من السلاسل والسلسلة رقم 3 ببتدي ارفع الحلقة الامامية كده، وبعد كده بنزلها تحت الابرة وبرفع الابرة الحلقة الخلفية والمطب اللي وراها واسحب الخيط واخرج. معايا كده حلقة اساسية كانت معايا على الابرة، والحلقة اللي دخلت وخرجت بيها يبقوا حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم كده بكون شغلت غرزة حشو. علشان اروح اشتغل من المكان اللي انا فيه طبعا هنا هسيب عمودين في البداية وهسيب عمودين في النهاية في المجموعة دي، يبقى هاخد 5 سلسلة كمان. 1 2 3 4 5 وابتدي الف الخيط على الابرة لاني هشتغل عمود بلفة، انا بشتغل الحشو فوق السلاسل بس، بسيب السلسلتين الباقيين وبسيب عمودين ورقم 3 ببتدي اروح اشتغل فيه عمود بلفة. 1 عندي كده 1 واللي بعده 2 واللي بعده 3 وهكذا 4 لغاية ما اوصل لاخر عمودين مش بشتغل. 5 6 7 8. زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. كده هبتدي اخد 5 سلسلة مسافة. 1 2 3 4 5. مش هلف الخيط على الابرة لاني هروح هنا عندي هيقابلني سلاسل، فبالتالي بشتغل فوقيها حشو فمش بلف الخيط على الابرة. بسيب من تحت 1 2 وهسيب كمان السلاسل 1 2 وفي رقم 3 بشغل غرزة حشو. ارجع 1 2 3 4
5 وهلف الخيط بقى على الابرة لاني هبتدي اروح اشتغل عمود بلفة. بسيب طبعا التلات اعمدة وبروح داخل الزاوية بكون زيها بالظبط 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة داخل نفس الفراغ، وبكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بكمل السطر بتاعي كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين شكل الوحدة بتاعنا خلاص بدأت تبان شكلها وجمالها. من احب الوحدات الى قلبي. عامة وحدة سهلة وبسيطة في طريقة تكوينها وفي طريقة تشبيكها، في منتهى الجمال والروعة. ابتدي بعد ما اشتغلت اخر 5 سلسلة في اول عمود بقفل بغرزة منزلقة، وكالمعتاد بمشي بمنزلقة لغاية ما اوصل للزاوية. في الزاوية هي سلسلتين 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. بسم الله. 1 2 3 1 2 3 وفي نفس الفراغ كمان 3 عمود. 1 2 3. خلصنا الزاوية باخد 5 سلسلة. هنا هروح اشتغل فين يا بنات؟ انا عندي تحت كام فراغ؟ واحد في 5 سلسلة. هنا بقى عندي فراغين، باخد 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. وكالمعتاد بسيب الأعمدة بروح لل5 سلسلة بعد منهم 1 2 وفي رقم 3 ببتدي أدخل وأشغل غرزة حشو. أرجع عشان أروح من المكان ده لمنتصف السلاسل اللي بعدها كمان 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هنسيب طبعا السلسلتين وغرزة الحشو واسيب سلسلتين، وفي منتصف السلاسل رقم 3 بشتغل غرزة حشو. علشان اشتغل من هنا من السلسلة رقم 3 لغاية ما اسيب هنا عمودين واسيب هنا عمودين، يعني بشتغل في العمود رقم 3 باخد 5 سلسلة مسافة. 1 2 3 4 5. بلف بقى الخيط على الابرة، بسيب 1 2 وفي رقم 3 بروح اشتغل. هنا هرجع تاني زي ما كنت في السطر الاول، كل مجموعة هيكون فيها 4 عمود بلفة بس. 1 2 3 4. وبرجع تاني بكرر 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. بسيب تحتهم العمودين دول وبسيب كمان سلسلتين، وفي تالت سلسلة بدخل بشغل غرزة حشو. 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. بنروح للسلاسل اللي جاية وبس في تالت سلسلة ارتفاع منهم بشتغل غرزة حشو. قبل ما اروح للزاوية باخد كمان 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. بلف الخيط على الابرة وبدخل هنا ببتدي اشتغل بقى غرزة عمود بلفة. 3 عمود بلفة 3 سلسلة 3 عمود بلفة بالظبط زي ايه الزاوية اللي تحتها. وبكرر هنا. اصبح طبعا المسافة عندي ما بين الزاوية والاعمدة الاربعة بقى عندي 3 فراغات. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل السطرين اللي جاي مع بعض، هما هيكونوا اخر سطرين موجودين عندنا في وحدتنا النهاردة. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين خلاص وحدتنا بدأت تبان قد ايه جميلة. بقفل كالمعتاد بمنزلقة فوق اول عمود اشتغلته. اخر حاجة اشتغلتها كانت 5 سلسلة منزلقة، وبمشي لغاية الزاوية بمنزلقة. طيب السطر ده هيكون كله سلاسل برتفع، بس المكان اللي بيكون فيه أعمدة هو المكان الوحيد داخل الزاوية. 2 سلسلة وابتدي اشتغل 3 عمود. 1 2 3 1 2 3 وكمان مرة في نفس الفراغ. 1 2 3. طيب تعالوا بقى نشوف الجزئية دي كلها احنا هنشتغلها مع بعض ازاي. انا عندي هنا سلاسل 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 وهنا 4 عمود. هنا سلاسل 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 وبعد كده بروح للزاوية التانية بكرر فيها نفس الطريقة اللي احنا بنشتغلها في الزوايا. هشتغل 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هروح لأول 5 سلسلة عندي 1 2 وفي سلسلة رقم 3 بشغل غرزة حشو. كمان 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هنروح لمنتصف السلاسل ال5 اللي بعديهم وفي المنتصف رقم 3 بشغل حشو.
5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هروح هسيب 1 2 وفي منتصف السلاسل هنا هشغل غرزة حشو. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. المرة دي بقى هعمل ايه؟ انا بسيب السلسلتين دول، بقية السلاسل الخمسة دول، وهسيب كمان الاربعة دول عمود، وهسيب سلسلتين واروح لاول مجموعة سلاسل واشغل غرزة حشو. يبقى انا شغلت هنا دلوقتي فوق الاربعة عمود دول، انا عندي هنا فوق 5 سلسلة. تمام. وبكمل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. وهروح فوق السلاسل 5 اشغل حشو. 1 2 3 4 5. فوق السلاسل الخمسة بشغل حشو. 1 2 3 4 5. وبلف الخيط على الإبرة، وداخل الزاوية هكون تاني 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. 1 2 3. 1 2 3 كمان. 1 2 3. 5 سلسلة. وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بكده خلاص بكون وصلت للسطر القبل الأخير، وبيكون كله عندي عبارة عن سلاسل زي ما احنا شايفين. ما بين الزاوية والزاوية بيكون عندي 1 2 3 4 5 6 7 فراغات. بكمل الجوانب كلها بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين خلاص السطر اللي جاي بيكون هو السطر الاخير، وهو بردك السطر اللي بنبتدي نشبك فيه وحداتنا مع بعض. الوحدة الاولى بتشتغليها كاملة زي ما احنا عملنا كده مع بعض، وبقية الوحدات بتبتدي تشبكي في اخر سطر. بقفل بمنزلقة في اول غرزة عمود اشتغلناها، وبمشي بمنزلقة لغاية الزاوية. داخل الزاوية يا بنات انا اشتغلتها 3 سلسلة، لكن انتوا لو حابين في السطر اللي هو اللي فات دوت تشتغلوا في مكان الزاوية 5 سلسلة مفيش اي مشكلة، لان طبعا احنا في السطر اللي جاي ده بنبتدي نشتغل مجموعة اعمدة كتيرة داخل الزاوية. لكن انا يعني مش هتفرق معايا، لاني كده كده المكان هياخد معايا العدد. لكن انتوا لو حابين توسعوا المكان شوية عشان لو حاسين ان هي هتكون ضيقة معاكم، لا خلاص مفيش مشكلة، اشتغلوا 5 سلسلة. 1 2 سلسلة. بعد كده هبتدي اشتغل 6 سلسلة داخل الفراغ. 1 2 3 4 5 6. بعد ما اشتغلت 6 عمود، عفوا مش 6 سلسلة، اشتغلنا 6 عمود بلفة، هرتفع 1 2 3 سلسلة، وهنشغل غرزة بيكوت او غرزة بيكو زي ما انتوا بتسموها. بسيب الثلاث سلاسل واروح لاخر عمود اشتغلته، الحلقة الامامية بدخل فيها، والحلقة اللي خلفها في جسم العمود نفسها كمان بدخل فيها، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. ودي الاماكن اللي ببتدي اشبك فيها في الوحدة المقابلة لي. هرجع اشتغل 4 عمود بلفة. 1 2 3 4. ارجع اشتغل كمان غرزة بيكوت 1 2 3 او 5 سلسلة. بسيب الثلاث سلاسل واروح للعمود الاخير، بدخل في الحلقة الامامية مع الحلقة اللي داخل جسم العمود في خلفها، واسحب الخيط واخرج. معايا الابرة حلقتين بلف الخيط واخرج منه، وارجع تاني داخل الزاوية بكون كمان 6 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6. زي ما احنا شايفين ده بيكون مكان الزاوية عندي. انا بصوا الثلاث سلاسل كفة المكان عندي، وبيكون انا بحب دايما الشغل يكون كده ضيق مع نفسه، مش بحب الحاجة تكون مترهلة. لكن انتي لو ايديكي بتكون بتضيق الشغل فارتفعي تحت، بدل الثلاث سلاسل اللي احنا اشتغلناهم في السطر اللي فات هتخليهم داخل الزاوية 5. هرجع بعد كده اخد سلسلتين، 1 2. هروح لمنتصف السلاسل الخمسة اللي جاية، بعد 1 2 وفي رقم 3 بعمل غرزة حشو.
ارجع اخد سلسلتين، 1 2، وفي الفراغ اللي جاي هبتدي اشتغل 6 عمود بيكوت، 6 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5 6 غرزة بيكوت، 1 2 3 سلسلة، ونقفلها بغرزة حشو فوق العمود الأخير، وارجع تاني كمان في نفس الفراغ اكون غرزة 6 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6. زي ما احنا شايفين طبعا بيكون ده شكل الشغل بتاعنا. سلسلتين، 1 2، السلاسل الخمسة اللي بعديهم بسيب سلسلتين، وفي رقم 3 بعمل غرزة حشو، يعني مرة بشتغل حشو مرة بشتغل أعمدة. تمام. سلسلتين، 1 2، 6 عمود بيكوت، 6 عمود بلفة، 1 في نفس الفراغ، 2 3 4 5 6. غرزة بيكوت او 3 سلسلة. على فكرة احنا ممكن نعمل ال3 سلسلة ومش لازم نقفلهم زي غرزة البيكوت، احنا ممكن نشتغلهم 3 سلسلة بس، وبعد كده نروح نشتغل العمود بلفة على طول. بشتغل. طيب انا لو بشبك في وحدات تانية برتفع سلسلة وبعد كده بسحب، بنزل من تحت البيكوت اللي بصوا نعتبر ان دي البيكوت اللي قصادي في الوحدات التانية. تمام. اهو بجيب خيطي لفوق، وبعد ما ارتفعت سلسلة بنزل من تحت البيكوت اللي هنا، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، بلف خيط واخرج من حلقتين، واكمل سلسلة كمان وارجع اقفل غرزة البيكوت بتاعتي بالشكل ده. بقى انا كده شبكت ايه في غرزة البيكوت المقابلة ليه، وارجع تاني اكمل بقى ال6 عمود اللي انا بشتغلهم. تمام يا بنات. انا لو بشبك في غرز بيكوت قصادي بشبك بنفس الطريقة دي. ما بشبكش بشتغل ال3 سلاسل كاملين وبقفلهم بغرزة حشو كغرزة بيكوت، وبرجع اشتغل 6 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6. 1 2 سلسلة، غرزة حشو في منتصف السلاسل، 2 سلسلة، وبرجع اكرر 6 عمود بيكوت، 6 عمود بلفة، وارجع لكم تاني. بعد ما خلصت الجزئية دي اهو اشتغلت 6 عمود بيكوت، 6 عمود، سلسلتين حشو في المنتصف هنا، بعد 1 2 1 2 دي رقم 3 بعمل فيها حشو، سلسلتين، وهتقابلني تاني الزاوية برجع اكرر فيها نفس الزاوية دي، بدخل اشتغل 6 عمود، 1 2 3 4 5 6 بيكوت، 1 2 3، واقفلها بغرزة حشو، ارجع اشتغل في المنتصف 4 عمود، 1 2 3 4، وارجع اشتغل بيكوت، وبعد كده 6 عمود، 1 2 3، وبقفل غرزة البيكوت بغرزة حشو، وارجع اشتغل 6 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5 6. سلسلتين، 1 2، وبرجع اروح للسلاسل الخمسة في تالت سلسلة بقفل بغرزة حشو، وبكمل بنفس الطريقة. تعالوا بقى نشوف شكل السطر الاخير لوحدتي، وبتكون قد ايه جميلة. وطبعا السطر الاخير بيديها ضخامة
وشكل طبعا مميز وجميل جدا زي ما انتم شايفين. اماكن اللي بشبك فيها هي بتكون ايه؟ بيكون في غرز البيكوت. كل غرزة بيكوت انا بشبك ايه؟ في الغرزة اللي قصادها على طول من الوحدة طبعا اللي بتكون مقابلة ليها، وبكمل بنفس الطريقة. وشفنا طريقة التشبيك سهلة قد ايه. ولو حابين ان احنا نشبك اكتر من وحدة مع بعض قولولي، لان في اكتر من مفرش بشغلهم، واحد للسرير وواحد للسفرة، يعني اكتر من وحدة. هنشبكهم مع بعض. لو حابين ان احنا نشوف طبعا طريقة تشبيك اكتر من وحدة قولولي، وانا على راسي ومن فوق ومن عينيا الاتنين ان انا اصور معاكم تشبيك الوحدات، ونشوف ان شاء الله طريقة سهلة وبسيطة. ولو ان هي الطريقة احنا شرحناها مع بعض، لكن لو عاوزين ان احنا نشرح للتشبيك بس قولولي طبعا، وانا من عينيا الاتنين. بكده بكون وصلت لنهاية الفيديو. بكرر طبعا على كل الجوانب بنفس الطريقة، وفي النهاية بقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة عمود اشتغلتها او اول غرزة اشتغلتها عندي في السطر. بتمنى طبعا ان فكرتنا النهارده او وحدتنا النهارده تكون سهله وبسيطه عليكم، وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.